Bon وين قلت لي ما رايحين exactement وين؟ Caisse de retraite تاع شراقه. La caisse de retraite تاع شراقه. كيفاش انا زاد من اليوم؟ اليوم انا زاد من بيري. شغل بياري. خاطر لازم نفريها لها من قبل ما تجي سناب شات. حن شنو سناب شات؟ سناب شات la retraite تاعها مسكينه. سناب شات ولا غلا retraite تاع خالتي، قولوا بلي خالتي يعني. خالتي. خالتي. خالتك. انت اختك. إيه parce que زعفت صافي عام وانا نجري. ما دوك ريكليوا دوك ريكليوا. خالتي وريده تعرفوها اللي تقول ما تقول سناب شات، تقول نوري لهم فيديو قديمة تاعها كيفاش تقول سناب شات. دوك جبد لكم وريده قديمة. Très bien. Top. استقبلونا مليح. تاتا وريده واسمها اليوم l'application هذيك، قولي لي هكذا بلا ما تخمي. سكشن. سكشن. شكسبير. سناب شات سناب شات. Même هما وري لهم كلش. دوك نوري لهم كلش. احكي لهم. اليوم راكي معوله. نحب في قلبي بزاف. اليوم فيها quoi. بزاف. خلاص ما تنرفيش روحك مدام، راكي مع السي الحلو. هم طلعوا لي داروا لي la مع من راكي؟ مع السي الحلو داروا لي la tension. لا بعيد شر عليك خير من la tension دوك ريكليو. هو كون حيتعيشوا معنا الكوارط نحكوا لهم كاع واش حيصرا. واش حيصرا اليوم؟ اليوم الدنيا مقلبه. كيفاش؟ احكي لي. خلاص فريناها. راكي فرحانة؟ شحال رجليناها ما طولناش. دقايق parce que ال dossier en règle. الحمد لله الحمد لله. اشكر الشعب الجزائري اللي دعا لك. لا غير ديروا تصويره، ديروا تصويره complet انا وياك شراكة. شي واحد يصورنا. نديروا حبه. خلاص يا ولد يا ولد. ماشي هنا قدام parking. قدام parking. شنو نقول لك يصورنا؟ ما يعرفش.